منتخبنا المغربي بيكتسح منتخبنا العراقي بنتيجة 3-0. يعني مباراة لازم واحد فيكم يا شباب يصعد، وبإذن الله منتخب المغرب يشرفنا ويوصل لبعيد في البطولة. أتمنى. أول حاجة ألف ألف مبروك لمنتخبنا المغربي، صدارة مجموعة الموت، حاجة مش طبيعية أقسم بالله اللي بيقدمه المنتخب المغربي أو الكرة المغربية بشكل كامل. تطور غير طبيعي، ربنا يحفظكم يا رب. الشغل الصح ده هيودي اللعيبة والمنتخبات لبعيد جدا في السنوات الجاية، وليه لا في الأولمبياد الحالي إن شاء الله ياخدوا ميدالية ويشرفونا، حتى ولو كانت ميدالية برونزية ما عندناش أي مانع، لكن المنافسة على الميدالية الذهبية بإذن الله. بالنسبة لمنتخبنا العراقي فهارد لك يا شباب، قدمتم بطولة كويسة، اللعيبة كانوا رجالة، ولكن وركز لي على لكن، مش طبيعي يا جماعه، اقسم بالله ما طبيعي. حرام توصل للمرحله دي من انك فزت في اول مباراه رومنتادا تاريخيه على اوكرانيا وريحت نفسك، كنت قادر تتاهل من المجموعه حتى ولو بتعادلات، قمت خرب كل حاجه. لا لا راضي مش طبيعي. انا اللي كنت هموت فيها قاعد علي جاسم دكه. الثالث سلسولي سلسلها ولعها سلسولي يا سلسولي، انت رايح يا سلسولي. هنا عسوس كرة خطيرة، الثالث سلسولي. خسارة مؤلمة لأهل العراق. ألف مبروك للمنتخب المغربي، بكل جدارة واستحقاق تستحقوا التأهل، وكنتوا أفضل من المنتخب العراقي. راضي شنشير هو اللي دمر العراق، أسوأ مدرب بشوفه بحياتي. اوعى أشوفك هسه تقلوا يا أهل العراق. الآن ما في عنده خبرة. علي جاسم أفضل لاعب في المنتخب العراقي حاطه دكة، غبي، أسوأ مدرب، بفكر حاله كساس. يا زلمة روح نام، يا زلمة روح نام، أقسم بالله أسوأ مدرب بالتاريخ كله. هو اللي قضى على المنتخب العراقي ودمرهم. سفيان رحيمي، زلزولي، أشرف حكيمي كان عندهم خبرة. هذا الشيء فاد المنتخب المغربي. المنتخب المغربي لعب بروح قتالية عالية جدا، أما المنتخب العراقي بتحسه ضايع، مش عارف يعمل هجمة على الجول. والله زعلان على أهل العراق، والله أنا قسما بالله بحب المنتخبين، بس زعلت على أهل العراق، لا يستحقوا النهاية زي هيك بسبب مدرب غبي. هارد لك أهل العراق، هارد لك، ما قصرتوا يا أبطال البطولة. مبروك تأهل المنتخب المغربي والمصري لربع النهائي، لكن للأسف المنتخب العراقي خارج البطولة الأولمبيات. قبل كل شيء مبارك لاخواننا المغربيين، لاشقائنا المغربيين، ونقول لهم ديما مغرب وعاشت يديكم. منتخبكم يعني الصراحه منتخب ما يحتاج نبدي راينا بهذا المنتخب وبهالعناصر اللي موجوده. الشوط الثاني الحمد لله يعني انه ما اجى الهدف الرابع، والمنتخب المغربي المدرب بشوط الثاني اعتمد على شنو؟ يجرب اللاعب، مجرد قام يجرب اللاعب ويحافظ على بعض اللاعبين. لا اما لاعبين منتخبنا فعليهم انه يطلعون ويعتذرون لكل جماهيرنا العراقيه على هذا الاداء. الصراحه احنا نتيجه خساره فوز مو مهمه، بس الاداء صراحه شيء غريب عجيب. الاداء يعني احنا واقفين بس على الاداء، عوفونا من النتيجه. ملك التوقعات. اليوم هورجيكم من هو ملك التوقعات، هورجيكم مين ملك التوقعات الحقيقي. اقسم بالله اذا بغلط توقع واحد من ثلاث مباريات هدول، شايفين شواربي ما بكونوا عزلمي، جاهز لاي عقابتكم. يعني بقول لكم اقسم بالله اذا بغلط بتوقع واحد جاهز لاي عقابتكم اياه. الارجنتين واوكرانيا، فوز الارجنتين على اوكرانيا 3-1. مصر واسبانيا، اليوم فوز مصر على اسبانيا 2-0. رجعوا لي 2-0. مصر هتكتسح اسبانيا اكتساحها اليوم. اما بالنسبه للعراق والمغرب فبالتوفيق للاثنين، لكن اسمعوا توقعاتي انا بكل واقعيه ومنطقيه، انا بعيد عن العاطفه. فوز العراق 4-1 على المغرب. هاتريك ايمن حسين، والله تحدي معكم، والله اذا بغيت اتوقع واحد جاهز شو بدكم. راح تنصدموا اليوم، والله تنصدموا والله. منا المسكين الله يلا بشكل هادي عزاوي بالله. اخو باش ارى نمو يا اخويا، اخو باش شرمي الدراري الماء، الله يلا مسكين الراجل شرمي الدراري الماء. ضريبه العزاوه ضريبه. فرحان مسكين. الله
الدراري لا شكل هاد اخو ما شاء الله مسكين شاف العزاوه الحراره وكذا ويمشي جاب شي مويه ويبدا تيعطي العزاوه. شو راه الحراره العزاوه شوف واحد الحراره كاينه العزاوه شوف بزاف حراره خياليه ومعلم يجي تيطلع على البحر. صراحه الاجواء الدراري زوينه صراحه. المغرب ديما فين ما تيكون لاعب شي بنادم صراحه ولا واحد حب بالوطن زوين. منك علي جاسم منك شباب. تدرون شنو باكر مباراة نارية؟ أقول لكم ليش. علي جاسم باكر إذا المدرب راضي شنيشل أشرك اللاعب علي جاسم بمكانه اللي معتاد عليه جناح الأيسر. هنا منو راح يتولى مراقبة علي جاسم؟ من مدافعين المنتخب المغربي العملاق لاعب ريال مدريد السابق وباريس سان جيرمان الحالي أشرف حكيمي. وأشرف حكيمي راح يلعب عنده انذار واحد بطاقة صفراء يعني ما راح يغيب. علي جاسم باكر عنده اختبار الصراحة كل الصعب يعني عليه باكر ينطي مجهود ويثبت لكل الجماهير انه لاعب متمكن. يعني الصراحة باكر اذا عبر أشرف حكيمي صراحة نادي كومو راح يهلهلون راح يسوون زفة. اللاعب الوحيد في التاريخ اللي ما تسلل ولا مرة، في كل مرة هو منفرد مع الحارس ومو متسلل وكرت أحمر. هذه سواء ضد الاثنين اللي في الرياض ترى. تشوفني أهبل تشوفني مجنون أطبل، هذا يستحق يدخل في صراع البلندور. أنا عمري ما حقول الكلام هذا لأي لاعب يلعب في الدوريات الآسيوية، لكن حقولها سفيان رحيمي. هذا حقق دوري أبطال آسيا لحاله. لعبة كرة القدم لعبة جماعية بيجيبها فريق إلا مع سفيان رحيمي، هو لحاله الفريق. بيطلع كذا بلقطات ما حد عارف ايش هي وفجأة يا لاعب منطرد يا سفيان مسجل هدف يا سفيان كاسب بلنتي. فاوض مين بالضبط وتعطونا اياه؟ دولة المغرب ولا دولة الامارات ولا نادي العين ولا نفاوضكم كلكم؟ انا منفتح للتفاوضات كلها. مستعد افاوض اي احد. اعطونا اياه. ضروري عندنا السنة الجاية. العزاوه والعزاويات شوف هاد الطرام هذا والله ما تقول طرام حنا في فرنسا دابا. السلام عليكم الاخوان لاباس. شوف هاد الطرام هذا 100% مغربي ما تلقاش فيه قوري واحد. هانتوما الله يلعن المغاربه. هما جالسين على الكراسه ما اتفقناهم لقيناهم عند سلام. والله الا تنحس راسي بحال راكب شي طوبيس تاع الزا مراكش. والله تنظر هاتا ناري تنظر هنا تلقى المغاربه. المغاربه جي كراش حويضر. شوف الميدان يا حميدان هذا كراج حويضر اليوم. كراج لا نجري لكم كراج حويضر. شوف اسمع دق على راسك يا حي العراقي. دق على راسك حي المغربي. دق على راسك حي العراقي. دق على راسك حي العراقي. شوف كراج حويضر اليوم المغرب غادي ندير لكم الميدان يا حميد. شوف دق على راسك حي عراقي. قلت على راسك شوف دق على راسك حي المرادو. دق على راسك حي العراقي. دق على راسك حي العراقي. الكراج حويضر. شوف الميدان يا حميدان. الميدان يا حميدان صافي. ورا المباراة بدات دابا راه داز 12 دقيقة. الريتم تاع المغرب راه مزيان. العراق هو عالي ولكن المغرب بان غامقين عليهم دايرين لهم ديك اللعيبة فهمتي. واخا هما ماشي قصروا ولكن بان ليا فهمتيني المغرب ناضي. يا ربي زلزوا لي السكورتي حيتي معاه مزيان في هذا الماتش. وشوفوا المقابلة هانتوما عيشوا معنا الأجواء العزاوة. اجيك اخا الزلزول يسهل الله يرحم لك الوالد. دوروا كره بيان جوا العزاوه. اجي دور اخويا الكره دور. صح الدراري تيكي طاكا دقه الله يرجع لكم. لا ريسكور تحت العرض الله خا الزلزول.
تاجيكستان الله يرحم بالوالدين بيان جو. يا باللي انت بتعمله ده عيب وحرام. وما اتفرجتش على هدف الزلزولي اجري الحق نص عمرك اللي فات. ان هدف الزلزولي اليوم ضد منتخب العراق حاجه من وحي الخيال. خلاص سحبت جائزه افضل هدف في البطوله من ابراهيم عادل واديتها للزلزولي. ايه الجول ده اللي بيعمله اصلا منتخب المغرب ضد العراق في شوط واحد بس 3 اجوان. ما لحقتش تتفرج على الشوط الاول فتقدر تتفرج على الشوط الثاني وملخص واهداف المباراه لو دخلت على اللينك اللي في البايو وحملت الابلكيشن ده. المغرب تقدم في البدايه في الدقيقه 19 عن طريق هدف امير ريتشاردسون بعد اسيست من اشرف حكيمي دوا، عشان بعدها يجي هدف افضل لاعب في البطوله واكتر من ساهم في البطوله وهداف البطوله اصلا هدف سفيان رحيمي ضد العراق اللي وصل بيه للهدف رقم 4. كتب التاريخ رسميا اعظم هداف مغربي في تاريخ الاولمبياد في نسخه واحده. هدف سفيان رحيمي اللي عمل عليه فولوينج ولا اروع من كده عشان يسجل هدف تاني للمغرب في الدقيقه 27. وبعدها يجي هدف عبد الصمد الزلزولي في الدقيقه 35 عشان تكتمل ثلاثيه المغرب في شوط واحد بس. صحيح احنا ما فزنا بالنتيجة ولا فزنا بالمباراة، ولكن فزنا الصراحة بمنظر جميل، بمنظر نتمناه نشاهده كل مرة. شفنا المنتخب المغربي والمنتخب العراقي يعني جماهيرها صراحة جسدوا معنى الاحترام بأجمل صورة وبأجمل حلة. يعني شفنا ردود أفعال الجمهورين قبل المباراة، أيضا شفنا الحب والمودة المتبادلة وشفنا التمنيات للبعض بالفوز. يعني مو غريبة، لا المغربي كان راح يزعل لو خسر ولا العراقي كان راح يزعل لو خسر. احنا فرحنا بحب الجمهورين بالاخلاق العاليه وما شفنا اي تصرف من الجمهورين خارج طابع كره القدم وخارج يعني معنى الاخوه. اي نعم شفنا يعني صراحة شيء يفرح وشيء مشرف. وشفنا اللاعب المنتخب العراقي من قبل راس لاعب المنتخب المغربي، وكذلك المدرب المغربي بعد نهاية المباراة قبل راس اللاعب علي جاسم. فيعني هو هذا الفوز. مين تتوقع بلاد المغرب او العراق؟ هيدا اكثر سؤال وصلنا له حاليا من امبارح لليوم. مين تتوقع المغرب او العراق؟ رؤيا اخي انا حجاوب، قسما بالله حجاوب المغرب او العراق. انا برايي الشخصي معلم بحال لقيت واحد منهم حانزل نص مليون متابع. وحد الله يا رجل، انا المغرب والعراق معلم ولا غلطه، الله يرضى عليك. عندي معلم مغاربي وعراقي قسما بالله اقول كلمه غلط نص مليون متابع. وحد الله يا اخي خذ نفس. العراق المغرب يلي بفوز نفرح له ويلي بيخسر نزعل له. المهم واحد منه نص نهائي، هيدا المهم. الا بحال معلم صار سيناريو خايفين منه يلي هو يتعادل سلبيات ويتعادل هول كمان سلبيات الاثنين لبرا، لانه بحال صار في تعادل مع اوكرانيا ومع ارجنتين قسما بالله مش مصيبه كارثه يا معلم. ساعات العراق والمغرب لبرا. وانت يا مصري الله يرضى عليك بدنا اياك توت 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 شد حالك هيك تكوت عقولة مصري عندك لمبه. توت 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 شد حالك يا كتكوت. اهل مصر استخوا الاسبان وعلك. بعد فوز منتخب المغرب على منتخب العراق وبيتأهل لربع النهائي متصدر لمجموعة الموت، عندي شوية كلام كده على بعض اللاعبين في المنتخب المغربي انا معجب بيهم في البطولة دي بشكل مش طبيعي. اولا الجيل كله مميز، لكن اللي بيقدمه الياس في البطولة اقسم بالله ممتع بشكل. اللي ناقص اللاعب هو الفينش، كمية متعة ما شاء الله عليك يا ابني. اما اللاعب الثاني اللي مكتسح البطولة هداف البطولة حاليا سفيان رحيمي اللي عامل موسم للتاريخ، غير انه هداف الاولمبياد حاليا ب4 اهداف، ده كمان بيصبح الهداف التاريخي للمنتخب المغربي في الأولمبياد بنفس ال4 أهداف. تخيل لولا انه بيلعب في اسيا 100% كان زمانه من المرشحين على البالندور، حتى لو كان في المركز ال15. هيقدم موسم تاريخي وبشكل منفرد. انت لو شفت بيعمل ايه مع العين الاماراتي طول الموسم ولا بيعمل ايه مع المنتخب المغربي ما شاء الله عليه. طبعا مش هنسى ان في 3 لعيبه كمان كانوا عاجبيني جدا في البطوله، ان كان من اسامه او كشتا او حتى ريتشاردسون. اللي من وجهه نظرك عزيزي مين اكتر 3 لعيبه من منتخب المغرب كانوا عاجبينك في دور المجموعات؟ شد لكم يا ابطال باذن الله المنافسه على الميداليه الذهبيه نتمنى. حيا الدفاع العراقي اصحى. ب 30 دقيقة المغرب تسجل هدفين على العراق. ب 30 دقيقة ولكم ايش دفاع العراق هذا؟ دفاع العراق سيء. في دفاع ما بيستاهلوا يلعبوا يمثلوا شعار منتخب العراق. والله ما يستاهلون والله. شو هذا؟ المغرب تسجل هدفين على العراق 30 دقيقة. اصحي يا عراق مشان كبريائك، مشان اسم العراق، مشان اللي بيشجعوا العراق. اصحوا اخصوا والله حرام. والله في لعيبه ما بتستاهل تمثل العراق. والله دفاع العراق كله تعبان. 2-0. اصحي يا العراق،
اصحى لا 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 لا، والله قمة كروية، والله قمة كروية عربية بين العراق والمغرب. طبعا الفوز فقط هو اللي راح يأهل منتخبنا العراقي للدور القادم. يا ساتر يا ساتر، والله صعبة. طبعا شايفين هاي المباريات اللي تحسم بالتفاصيل الصغيرة. اتوقع مباراة العراق والمغرب هي اللي راح تحسم بالتفاصيل الصغيرة. طبعا اذا فاز منتخبنا اكيد راح نفرح، واذا فاز المنتخب المغربي هارد لك إلنا ومبروك لهم، يستاهلون اخواننا واشقائنا، وما عليكم ببعض الناس اللي تحاول تسوي فتن وما ادري شنو. لا، المغرب اخواننا يعني الله وكيلكم، محمد كفيلكم. يعني صراحة مهزلة، صراحة مهزلة، فضيحة كروية. يعني احنا من الشوط الاول لازم نبارك لاخواننا المغربيين على التأهل. الزلزولي اصلا الجماهير المغربية اصلا ما كانت راضية على اخر مباراتين إله. يعني اداءه كان ما عاجبهم. الزلزولي هسه سجل علينا هدف عالمي. شلون هدف لامين يامال؟ يابا المنتخب المغربي شنو هاللواعيب؟ باع لواعيبهم، باع لواعيبنا. احنا خلينا نشبع حفله. عمي مسوي حفله، المنتخب المغربي مسوي حفله.